تنزه الله عن القيام. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. القيام والجلوس هذه صفة الأجسام، صفة الأحجام. يقول الحافظ ابن الجوزي رحمات الله عليه: والله تعالى لا يوصف بالجلوس ولا يوصف بالقيام. القيام والجلوس والحركة والسكون هذه يوصف بها الجسم. فإذا قام فلان نقول قام هذا الإنسان، هذا يوصف به القيام الذي هو بعكس الجلوس. هذا يوصف به من له أجزاء، من له نصف أعلى، من له نصف أسفل، من له قوائم. وأما الله عز وجل تنزه عن ذلك.